السلام عليكم ورحمه الله. ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو بخير على خير. معكم منيا من قناه كويزين باي منيا مطبخ منيا. اليوم غادي نحضروا لي كورنيشون كي كتشوفوا معايا. كيجي الشكل ديالهم رائع وكيجيو لذاذ مقرمشين ومحمضين، كيجيو رائعين. والوصفه البنات بسيطه سهله بزاف، بدون مواد حافظه، غادي تحتفظوا بهم لمده سنه، وغادي يبقاو هكاك محافظين على ديك القرمشه ديالهم واللذه ديالهم. بالنسبه للناس اللي يشوفوا القناه لاول مره، نتمنى تدعموني بالاشتراك ديالكم في القناه وبالبارطاج مع اصدقائكم واحبابكم، وخليوا لي لي لايك ديالكم وحتى التعاليق ديالكم اللي كتسعدني بزاف بزاف. هنايا غادي نبداو على بركه الله. عندي 4 كيلو ديال الخيار هكا اللي كيكون صغير وتيكون حرش هكا، على هذا الشكل هذا. هنا كتشوفوا معايا عندي جوج ديال الانواع. عندي واحد صغير وواحد كبير. هذاك الكبير كنستعملو في السلطات، الصغير كنحطو هكا في طبيصلات صغار بحال كنحطو الزيتون او الزيتون مشرمل. صافي هنا الطريقه ديال التنظيف ديالو، كناخذ هاد الكورنيشون وكنحيد له دوك الرويصات هكا اللي كيكونوا من الفوق هكا كتشوفوا. غير هكا كنحيدهم غير بالموس هكا خفيف، هانتوما كتشوفوا معايا ما نوصلوش لديك الحيمه ديال هاد الكورنيشون اللي كتكون داخل. بالنسبه لهاد الخيار هذا، راه من قبل رقدته في الماء تقريبا ساعه ديال المكانه، على حسب يكون فيه الدواء او لا التراب، حيت كي كتشوفوا معايا هاد الخيار كيكون هكا فيه دوك الشقيقات هكا من الوسط وتيكون حرش شويه، فكيجمع التراب ويقدر يجمع حتى الدواء. من الاحسن نخليوه في الماء شويه ونغسلوه مزيان مزيان ونقطروه عاد باش نبداو نستعملوه. هنايا عندي تقريبا ضرس ديال، ماشي ضرس، هكا كركوبه ديال الثومه، كركوبه ونص ديال الثوم هكا منقي. وعندي هنا 4 المعالق كبار ديال الملح الخشن. هانتوما كتشوفوا معايا 4 المعالق كبار عامرين مزيان، تقريبا نص كاس ديال الملح الخشن. وعندي هنايا معلقه صغيره ديال ملح الليمون. هاد ملح الليمون راه موجود عند العطاره، بالنسبه للناس اللي يسولوني عليه راه كاين عند العطار، الا سولتيه غتلقيه عنده. والملح الخشن لما توفرش لكم عوضوه بالملح العادي، غير ضاعفوا الكميه. الكميه ديال الملح. هنا غادي نحتاج للخل. عندي هنا خل ديال العنب، هو اللي كنستعمل صراحه دائما في المخللات، يمكن لكم تستعملوا حتى الخل ديال التفاح. وعندي تقريبا واحد 2 لتر ديال الماء يكون غليان. صافي هنا غادي نبداو بالطريقه. بالنسبه لهاد المقادير اللي كنعطيكم راه مقادير مضبوطه، وضروري ما تنقصوش هكا من الكميه ديال الخل او الكميه ديال الملح، حيت هما الاساس في هاد الوصفه، وهما اللي كيحافظوا لينا على هاد الكورنيشون هذا مده طويله. انا غادي نستعمل هنا كي قلت لكم 4 كيلو ديال هاد الخيار. غادي ندير له 3 ديال الكيسان ديال الخل، 3 ديال كيسان العنبه ديال الخل. وغادي ندير كي قلت لكم 4 المعالق كبار ديال ملح الخشن، ما يعادل نصف كاس تقريبا. وعندي هنايا معلقه صغيره ديال ملح الليمون. غادي نخلط هاد المكونات، وكل ما خليناهم حتى دابوا مزيان مع بعضياتهم وطلقوا كل ما احسن. صافي هكا غنخليه على جنب باش تذوب ليا ديك الملحه مع الخل. صافي هنا غادي ندوز باش نوجد القراعي. كيشتيو معايا عندي هنايا قراعي ديال الزاج. غادي ناخذ هكا 3 ديال القراعي او 4 هكا في حجم صغير، وحده شويه متوسطه. واللي بقى ليا من هاد الخيار هذا الكبير غادي نديرو في قرعه هكا كبيره. كيشتو معايا القراعي كلهم ديال الزاج اللي استعملت، ولكن يمكن لكم تستعملوا حتى القراعي من هذا النوع هذا ديال البلاستيك، راه معروفين الاتراك كيرقدوا فيهم جميع المخللات ديالهم. صافي هنا غادي نبدا نستف هاد الخيار ديالي او الكورنيشون ديالي هكايا بهاد الطريقه هذه في القراعي. كنحاول نستفهم هكا وحده حدا وحده كي كتشوفوا معايا، كيجي حتى الشكل ديالهم زوين. وفي نفس الوقت القرعه كتهز لينا كميه كبيره من هاد الخيار هذا. هنا كتشوفوا معايا القرعه راه كانت ديال الزيتون من قبل، وقلت علاش لا ما نستعملهاش، ولكن من بعد لقيت بلا ما كتسدش باحكام، وضروري هاد باش ينجحوا لينا هاد لي كورنيشون هادو خاص القرعه تكون كتسد باحكام باش يبقاو لينا مده طويله. سيرتو الا كانت القرعه هكا كبيره فضروري خاصها تكون كتسد باحكام. انا من بعد غادي نبدلها. هنا غنوريكم غير الطريقه باش تخدموا هاد لي كورنيشون هادو. صافي هنا كنزيد واحد الكميشه هكا صغيره ديال الثومه، تقريبا 5 ديال الدروس او 6 ديال الدروس. وكنعاود نحط كميه اخرى من هاد
الكورنيشون هذا. هكذا كنحاول نعمر القرعه مزيان بهاد لي كورنيشون، وفي الاخير كنضيف هكا واحد 3 أو 4 ديال الحبات ديال الثوم. هاد الثوم كيعطي واحد المذاق خطير لهاد لي كورنيشون. هو السر ديال ديك اللذه والبنه اللي كتكون فيهم، بالاضافه بطبيعه الحال للخل والملح حتى هما كيعطيو اللذه ديالهم، ولكن الثوم كتزيد تلذذو اكثر. صافي هنا كندير هكا تقريبا واحد 2 ديال ليلوش من هاد الخليط هذا ديال الخل، وغادي نكمل بالماء اللي كيكون غليان. يمكن لكم ديروا حتى الماء عادي من الروبيني، غير هو الماء غليان كيساعد اكثر باش هاد لي كورنيشون كيوجدوا لينا في مده قصيره، يعني في ظرف اسبوع كيكونوا واجدين، ممكن حتى 5 ايام الا كان الجو سخون يكونوا واجدين. هكا ضروري نغطيو عليهم بديك الكميه ديال الماء حتى الفوق، حتى تيتغطاو دوك لي كورنيشون كاملهم. صافي وكنسدوا عليهم هكا باحكام، وكنقلب القرعه وكنخليها حتى نخليها على جنب حتى اليوم الثاني او لا حتى الصباح، بحال الا صاوبتهم بالليل لا غدا في الصباح راه كنفيقوا كنلقاو اللون ديالهم بدا كيتغير، غادي تشوفوا معايا من بعد. صافي دابا انا هنا غادي نستمر نعمر القريعات ديالي اللي عندي حتى نسالي كاع الكميه ديال الخيار اولا الكورنيشون ديالي. كنديروا هكا الطبقه الاولى تتكون ديال الخيار هكا كنستفوهم، وكنزيدوا الثوم، من بعد كنزيدوا طبقه اخرى ديال لي كورنيشون، وكنزيدوا عاود الثوم في الاخير من الفوق. قلت لكم كنزيدوا داك الخليط ديال الملح والخل وملح الليمون كنزيدوهم، عاد كنزيدوا الماء سخون اللي هو الماء طايب. يمكن لكم تزيدوا حتى الماء عادي، غير الماء عادي غادي ياخذوا لكم وقت طويل باش يوجدوا، يعني ملي كنديروا الماء غليان كياخذوا لنا تقريبا كي قلت لكم اسبوع، بالاكثر اسبوع كيكونوا واجدين. الا درنا الماء عادي يمكن ياخذوا لكم حتى 10 ايام او لا اكثر، عاد باش يوجدوا على حسب الجو. عاود الا كان الجو سخون راه كيساعد باش انهم كيوجدوا دغيا، كان الجو بارد راه تياخذوا وقت اطول. صافي هكا غادي نستمر بهذه الطريقه هذه حتى نكمل كاع الكميه اللي عندي. صافي هنا من بعد ما ساليت كاع الكميه اللي عندي غادي نخلط هاد القرعه هكا كي كتشوفوا معايا باش داك الماء والخل كيتخلطوا هكا مع بعضياتهم. صافي وكنقلب القرعه على الفم ديالهم وكنخليهم حتى لغد ليه، يعني صوبتهم بالليل وخليتهم حتى الصباح، عاد باش نخزنوهم في مكان اللي يكون مظلم وما تكونش كتشوفوا الشمس. شي بلاكار هكا يكون عندكم مظلم او لا بيت الخزين، وكنخليوهم تقريبا اسبوع راه كيكونوا واجدين. الا درنا لهم الماء سخون كي قلت لكم في اسبوع راه كيكونوا واجدين. كتشوفوا معايا هنا القرعه ديال الزاج بدلتها ودرت في عوضها هاد القرعه ديال البلاستيك، غير هي القرعه كبيره وكان ما بقاش ليا الكورنيشون بزاف، عوضته بالجزر حتى هو كيجي لذيذ وزوين. بالنسبه لواحد الملاحظه، هاد القرعيد البلاستيك ما خصش ديروا فيهم الماء غليان، غديروا فيهم غير الماء عادي ديال الصنبور، او لا ديروا هاد انا خليتهم في ديك القرعه ديال الزاج حتى برد داك الماء، عاد باش عاود رديته لهاد القرعه ديال البلاستيك. وصافي هنا يا البنات من بعد ما دازت 5 ايام بالضبط كان الكورنيشون عندي واجد، هانتوما كتشوفوا معايا
كيجي لذيذ البنات، نقدر نقول لكم احسن من اللي كيتباع عند المحلات. هكا كنكونوا صاوبنا كورنيشون اللي هو نقي بدون مواد حافظه، وعارفين المكونات اللي استعملنا فيه، وفي نفس الوقت كيجي لذيذ بزاف. غير جربوا هذه الوصفه على ضمانتي، راه كتجي رائعه. هنايا كي غتشوفوا معايا هذا الكورنيشون الصغير هكا كنحطو هكا في طبيصلات صغار، وهذاك الكبير كنستعملو للسلطات. انا هنا ما غاديش نحل القراعي كاملهم، غنحل غير هذه اللي غادي نستعملو في هذا الاسبوع هذا او في هذه الايام هذه. من الاحسن القرعه ملي تحل ديروها في الثلاجه، تبقى في الثلاجه، والقراعي الاخرين راه كيبقاو في البلاكار عادي، ما يوقع لهم حتى شي تغيير. صافي هنايا كيف سمعتيو معايا الصوت القرمشه ديال هاد لي كورنيشون، قلت لكم كيجيو رائعين. نتمنى ان شاء الله تجربوا الوصفه وتنال الاعجاب ديالكم. هنا تيكون الفيديو ديال اليوم كمل، خليكم في امان الله، الفيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.